بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر
إن إن الإنسان الإنسان لفي لفي خسر خسر إلا الذين إلا الذين آمنوا آمنوا وعملوا وعملوا الصالحات الصالحات وتواصوا وتواصوا بالحق بالحق وتواصوا وتواصوا بالصبر. بالصبر. بسم الله بسم الله الرحمن الرحمن الرحيم الرحيم والعصر والعصر إن إن الإنسان الإنسان لفي لفي خسر خسر إلا الذين إلا الذين آمنوا آمنوا وعملوا وعملوا الصالحات الصالحات وتواصوا وتواصوا بالحق بالحق وتواصوا وتواصوا بالصبر. بالصبر. بسم الله بسم الله الرحمن الرحمن الرحيم الرحيم والعصر والعصر إن إن الإنسان الإنسان لفي لفي خسر خسر إلا الذين إلا الذين آمنوا آمنوا وعملوا وعملوا الصالحات الصالحات وتواصوا وتواصوا بالحق بالحق وتواصوا وتواصوا بالصبر. بالصبر. بسم الله بسم الله الرحمن الرحمن الرحيم الرحيم والعصر والعصر إن إن الإنسان الإنسان لفي لفي خسر خسر إلا الذين إلا الذين آمنوا آمنوا وعملوا وعملوا الصالحات الصالحات وتواصوا وتواصوا بالحق بالحق وتواصوا وتواصوا بالصبر. بالصبر. بسم الله بسم الله الرحمن الرحمن الرحيم الرحيم والعصر والعصر إن إن الإنسان الإنسان لفي لفي خسر خسر إلا الذين إلا الذين آمنوا آمنوا وعملوا وعملوا الصالحات الصالحات وتواصوا وتواصوا بالحق بالحق وتواصوا وتواصوا بالصبر. بالصبر.